مرحبا يا أصدقاء، إن شاء الله تكونوا بخير. بلش العد التنازلي لشهر رمضان الكريم، وأكيد كلنا متشوقين نتابع الأعمال الدرامية الجديدة. لهيك نحن بأوديسي رح ننزل فيديوهات نحكي فيها عن المسلسلات اللي رح تنعرض بالشهر الكريم، لهيك تابعونا. وما كان فينا نبلش الفيديو إلا بالمسلسل اللي عمل ضجة كبيرة بالموسم الماضي وتفاعل معه الجمهور بشكل كبير، وبرأيي كان أفضل مسلسل سوري برمضان الماضي، وهو مقابلة مع السيد آدم، اللي بيحكي قصة الطبيب الشرعي والأستاذ الجامعي آدم عبد الحق، واللي بيأدي دوره الفنان العظيم غسان مسعود. بتبدأ الأحداث بجريمة قتل بينفذها ابن أحد العائلات الغنية بالبلد، وهو معتصم البيك، واللي بيأدي دوره الفنان السدير مسعود. وبتتورط معه المحامية ديال العباس، واللي عم تأدي دور الفنانة رنا شميس، واللي بتكون بنفس الوقت زوجة يوسف عبد الحق، وهو ابن الطبيب نفسه، وبيقوم بدور الابن بالجزء الأول الممثل لجين إسماعيل. وبعد ما يبلش التحقيق بالقضية بينطلب من الطبيب آدم عبد الحق إنه يعطي رأيه بالجريمة، ومن هون بتبلش المشاكل. فلحتى يضغطوا عليه بيتم خطف بنته الصغيرة واللي معها متلازمة داون، وإعطائه مهلة لحتى يكتب تقرير مثل ما هن بدهم، وإلا رح يتم قتله. طبعا هو من خوفه على بنته كتب التقرير مثل ما طلبوا وسلمه، والخاطفين بعد ما تأكدوا إنه التقرير وصل للمحققين أفرجوا عن البنت. ولكن للأسف البنت بتتوفى بعد كم يوم من الإفراج عنها، بعد ما كانوا الخاطفين أعطوها أدوية خطأ. وهون ببلش غسان مسعود رحلة الانتقام من كل شخص كان سبب بوفاة بنته. أبطال العمل هنن غسان مسعود، رنا شميس، لجين إسماعيل، السدير مسعود، محمد الأحمد، مصطفى المصطفى، كارمن لبوس من لبنان، ومنى فضالي من مصر، وغيرهم الكتير. وهو من إخراج وكتابة فادي سليم. الجزء الثاني من العمل هو تتمة للجزء الأول، ورح يشهد غياب لجين إسماعيل بسبب التأخير اللي صار بالتصوير ونتيجة التزامه بأعمال تانية، ورح يحل محله الممثل يزن خليل. فهل رح ينجح برأيكم بالدور بعد النجاح الكبير اللي حققه الفنان لجين إسماعيل بالجزء الأول؟ العمل الثاني هو بنات الماريونيت، ويعد أول عمل مشترك سوري إماراتي، وهو مؤلف من 15 حلقة بس. العمل بيحكي عن 4 بنات بيتوفى أبوهن الغني، وبيترك لهم عدد كبير من المشاكل لحتى يخليهم يخوضوا تجارب حياتية حقيقية. العمل تصور بين سوريا والإمارات على مرحلتين، وبيضم ألمع نجوم الكوميديا بالبلدين مثل أمل عرفة، رنا شميس، أيمن رضا، سلمى المصري، صفاء سلطان، أندريس كاف، وعبد الله بوهاجوس. وما تم الكشف عن أسماء باقي الفنانين الإماراتيين. العمل من تأليف رامي المدني، واللي بيعتبر هذا تاني عمل لإله بعد مسلسل صدر الباز، ومن إخراج السوري مخلص الصالح. مسلسل عرس الحارة بتدور أحداث العمل بفترة عام 1900 بحارة قديمة موجودة بين سوريا ولبنان، وبيحكي عن واقع هديك الفترة بطريقة جديدة بالنسبة لهذا النمط من الأعمال. المسلسل من بطولة عبد المنعم عمايري، صباح الجزائري، طلال مارديني، سحر فوزي، علاء قاسم، صفاء سلطان وغيرهم، ومن تأليف مروان قاروق وإخراج كينان اسكندراني. ضيوف على الحب، مسلسل بيحكي عن الحب بعد فترة الحرب بسوريا بدون ما يتطرق للحرب بحد ذاتها، وإنما بيتعامل مع إفرازاتها. القصة بتدور حول مجموعة من الأشخاص ساكنين مع سيدة ببيتها الدمشقي القديم، بيحاولوا يحققوا أحلامهم برغم كل الصعوبات والظروف الصعبة والقاسية، وبيتطرق لفكرة الحب كحالة إيجابية بين كل المشاعر السلبية المحيطة. المسلسل بطولة فايز قزق، جرجس جبارة، شكران مرتجى، جيني إسبر وغيرهم. تأليف سامر محمد إسماعيل، وإخراج فهد ميري. مسلسل بروكار الجزئين الأول والثاني بتدور أحداث المسلسل عام 1942، يعني خلال فترة الاحتلال الفرنسي لسوريا. وبيحكي المسلسل عن صناعة البروكار الدمشقي، وهو أفخر وأشهر أنواع الأقمشة بالعالم، واللي بيتم صنعه من خيوط الذهب والفضة والحرير الطبيعي، وبتنفرد بصناعته مدينة دمشق. وعن محاولة أحد المهندسين الفرنسيين سرقة هاي الصناعة،
أبطال الجزء الأول هن سلمى المصري، عبد الهادي الصباغ، مها المصري، زهير رمضان، نادين خوري وغيرهم، ومن إخراج محمد زهير رجب وتأليف سمير هزيم. أما الجزء الثاني فهو تكملة للجزء الأول، ورح يبلش بحصار الفرنسيين للحارة، ورح يعيشوا أهلها حالة صعبة، وبحسب الكاتب فهو إسقاط للوضع الاقتصادي والمعيشي الصعب اللي عم يعيشوا السوريين حالياً. ورح تحل الفنانة فادية خطاب محل الفنانة سلمى المصري، والفنانة لينا حوارنة محل الفنانة مها المصري، بسبب انشغالهم بأعمال تانية أو وجودهم خارج البلد. مسلسل رد قلبي كان عنوانه السابق غبار الماضي، دراما بوليسية بأحداث متشعبة وشخصيات مركبة، وبحسب المخرج فالعمل بياخد شكل بوليسي جديد ما تم التطرق له سابقا بالدراما السورية، وفكرته جديدة تماما. أحداث العمل بتتضمن جريمة قتل بتصير خلال حفلة عرس، وبتتشابك الأحداث بعدها. أما هوية القاتل فما رح تنعرف حتى الحلقة الأخيرة. بيشهد هذا العمل عودة الفنان الشاب علي الإبراهيم بعد غياب 3 سنوات نتيجة تعرضه لحادث سيارة مميت سبب ابتعاده عن الساحة الفنية وخضوعه لفترة علاج طويلة. العمل من بطولة جيني إسبر، رواد عليو، نزلي الرواس، عاصم حواط، نادين قدور، أمانة والي، علي الإبراهيم وغيرهم، ومن تأليف فهد المرعي وإخراج عمار تميم. حارة القبة بيتألف العمل من 5 أجزاء، رح ينعرض أول جزء برمضان 2021 والأجزاء اللاحقة بالمواسم القادمة. بيحكي المسلسل عن فترة السفر برلك والاضطهاد العثماني لبلاد الشام، والمسلسل من بطولة مجموعة من النجوم منهم عباس النوري، سلافة معمار، صباح الجزائري، فادي صبيح، جرجس جبارة، شكرا مرتجى وغيرهم، ومن تأليف أسامة كوكش وإخراج رشا شربتشي. خريف العشاق المسلسل المنتظر بالموسم الرمضاني الحالي، فبعد ما أثار الجدل قبل سنة بسبب رفض الرقابة للنص تم الإفراج عنه أخيراً. بتبدأ قصة المسلسل بفترة الثمانينات لما بيقرر 3 ضباط شباب يتزوجوا 3 بنات من طوائف مختلفة، وبيحكي العمل عن رفض المجتمع لهذا النوع من الزواج خاصة خلال هديك الحقبة من تاريخ سوريا، وبيتابع المسلسل حياتهم ومصيرهم بعد عدة سنوات. بطولة العمل بتجمع الأخين محمد الأحمد وأحمد الأحمد، بالإضافة للوجين إسماعيل، حلا رجب، علا سعيد وعلياء سعيد وغيرهم، وهو من تأليف ديانا جبور وإخراج جود سعيد. مسلسل سقار مسلسل بدوي بيحكي عن قصص الحب والغدر والثأر والصراعات اللي بتنشأ داخل هي البيئة. بطولة رشيد عساف، قمر خلف، جمال العلي، رنا الأبيض وروعة ياسين، تأليف دعد ألكسان وإخراج شعلان الدبس. مسلسل سوق الحرير بتدور أحداث العمل بخمسينيات وستينيات القرن الماضي ضمن بيئة شامية، وبيحكي عن الأخوين عمران وغريب. عمران بيشتغل تاجر وكان عايش مع أهله ومتزوج من عدة نساء، أما بالنسبة لغريب فبيفقد ذاكرته وبيحاول يسترجعها ويرجع لعند أهله. العمل بيسلط الضوء على حالات إنسانية واجتماعية سورية. الجزء الأول من بطولة بسام كوسة، سلوم حداد، كريز بشار، فادي صبيح، نادين تحسين بيك، قمر خلف وغيرهم، ومن إخراج بسام ومؤمن الملا وتأليف حنان مهرجي. نهاية الجزء الأول ما كانت كاملة وواضحة، لهيك هذا الشيء خلى المتابعين يقارنوه بمسلسل باب الحارة. Here we go again. وتوقعوا أنه يكون في عدد كبير من الأجزاء بالسنوات الجاية مثل باب الحارة تماما، والبعض وصفوا بأنه مسلسل ممل جدا. الجزء الثاني كمان رح يكون في بعض التغييرات، فالمؤلفين رح يكونوا سيف رضا حامد ويزن الداهوك وحنان المهرجي، ورح يكون المخرج المثنى صبح، ورح يكون في غياب لبعض الممثلين مثل الممثل أسعد فضة واللي رح يحل محله الممثل نجاح سفكوني. العربجي رح يحكي المسلسل عن الواقع الدمشقي والصراعات العائلية للسيطرة على موارد الاقتصاد خلال فترات زمنية مختلفة من تاريخ سوريا، ورح يحكي عن مهنة العربجي، وهي مهنة معروفة بدمشق، وهو الشخص اللي بيقود العربيات اللي بيجروا الأحصنة. العمل من بطولة باسم ياخور، سلوم حداد وكاريز بشار، من تأليف عثمان جحا وإخراج تامر إسحاق. مسلسل بعد عدة سنوات بتدور الأحداث خلال فترتين زمنيتين، الثمانينات و2014.
بيحكي عن الحب والعلاقات الودية بين شخصيات العائلة الواحدة والجيران. بيسترجع قيم فقدناها بالزمن الحالي مثل الشهامة والنخوة. بطولة ديما قندلفت، سعد مينا، محمد حداقي، ميلاد يوسف. تأليف بسام جنيد وإخراج عبد الغني بلاط. مسلسل ولاد سلطان للأسف ما في كتير معلومات عنه، والمتداول فقط إنه بيحكي عن صراع السلطة والمال. العمل من بطولة حسام تحسين بيك، عبد المنعم عمايري، صفاء السلطان، أمانة والي وغيرهم، ومن تأليف سعيد حناوي، ومن إخراج غزوان قهوجي. مسلسل الكندوش بتدور أحداث المسلسل بين عام 1938 وعام 1940، يعني خلال فترة الحكم العثماني. وبحسب الكاتب في العمل بيتصدى لكل من شوه البيئة الشامية وما انصفى وصدرها للعالم بصورة مشوهة ومغلوطة. المسلسل بيشهد عودة الفنان أيمن زيدان للتمثيل بعد غياب 5 سنوات، بالإضافة للنجوم سلاف فواخرجي، أيمن رضا، حسام تحسين بيك، سامية الجزائري، صباح الجزائري، وشكران مرتجى، وكندا حنا، وفايز قزق، وزهير عبد الكريم. والعمل من إخراج سمير حسين. وأخيرا وبعد طول انتظار، مسلسل السنونو بيحكي عن سفينة بترسو على أحد شواطئ الإمارات، وبتحمل على ظهرها عدد من الأشخاص من طبقات وجنسيات مختلفة، ورح نشوف خلال الحلقات حياة كل حدا فيهم. أبطال العمل هن ياسر العظمة، عابد فهد، ديما الجندي، ليا مبابدي، وجرجس جبارة. والعمل من تأليف الفنان ياسر العظمة ومن إخراج خيري بشارة. وهلأ أصدقائنا، بعد ما عرفتوا المسلسلات اللي رح تنعرض بشهر رمضان الكريم، خبرونا شو أكثر مسلسل تحمستوا لتحضروا، ونحن بأوديسي رح نكون معكم خلال الشهر الكريم لنحكي عن أهم المسلسلات اللي حتنعرض. إذا حبيتوا الفيديو تابعونا على وسائل التواصل الاجتماعي، يوتيوب، فيسبوك وإنستغرام.